أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. ما شاء الله، بارك الله. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. ما شاء الله. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. ما شاء الله. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. بارك الله، اللهم زد فزد. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. اللهم زد فزد. ما شاء الله. وهو بكل خلق عليم. ما شاء الله، ما شاء الله. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر. ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله. حياك الله. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ ما شاء الله. بلى وهو الخلاق العليم. حياك الله.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. حياك الله، ما شاء الله، بارك الله. وهو بكل خلق عليم. ما شاء الله. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا. ما شاء الله، اللهم زد فزد. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا. ما شاء الله. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر. حياك الله، ما شاء الله، بارك الله. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم. بلى ما شاء الله. بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله بارك الله. والشمس وضحاها سبحان الله. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها ما شاء الله. اللهم زد وزد. حياك الله. والقمر إذا تلاها والنهار إذا والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول ما شاء الله حياك الله بارك الله فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ما شاء الله ما شاء الله فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها ما شاء الله اللهم زد وزد فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا
صدق الله